السيدات والسادة، أسعد الله أوقاتكم. أرحب بكم في هذا المؤتمر الصحفي الذي نستهل به الترتيبات اللازمة لانعقاد المؤتمر التنظيمي لحركة فتح ساحة غزة. هذا المؤتمر الذي يتوج حقبة من العمل الجاد والجهد النوعي لبناء يفخر به عموم الفتحاويين في كل مكان. بعد غياب الحالة الديمقراطية في سنوات فتح العجاف، جاء تيار الإصلاح في حركة فتح ساحة غزة بمؤتمره التنظيمي الأول في دورة الشهيد أبو علي شاهين ليعيد لفتح دورها الطالعي بمقدمة الفصائل كما عهدها الشعب الفلسطيني في سابق عهدها. المهم والنوعي في هذا المؤتمر أننا ذاهبون باتجاه تمكين الشباب، وهذا سيكون هو النموذج الحقيقي. الموضوع الثاني يتعلق بتمثيل المرأة والنسبة المرتفعة لتمثيل المرأة. سيفتح الباب أيضا أمام جيل شاب مهم. هذا هو المعيار الذي يحكمنا، أن تكون كل الفئات في قطاع غزة ممثلة في المؤتمر ترشحا وانتخابا، حتى نصل في نهاية المطاف إلى عملية ديمقراطية نزيهة وشفافة تكون محصلتها أصوات الناخبين هي التي تأتي بقيادة التيار في ساحة غزة. مخرجات المؤتمر السادس لم تكن على مقاس المتنفذين في الحركة بالضفة المحتلة، وساهمت في ذلك الأحداث المؤسفة عام 2007 ليتم عقد المؤتمر السابع عام 2016 بعد عمليات إقصاء ممنهجة في سبيل التفرد بالقرار التنظيمي لصالح زمرة من المتنفذين في حركة فتح والسلطة الفلسطينية. كل الحضور الذي سيشارك في هذا المؤتمر وعددهم حوالي 620 ومثلهم عشرات الآلاف، كلهم فتحويون وكلهم يؤمنون بفتح وفكر فتح ونهج فتح، ولكنهم تمردوا على سياسة الإقصاء، على سياسة الظلم، على الهيمنة على مؤسسات الحركة. في اللحظة التي سينتهي فيها هذا الظلم وسيتوقف عملية الإقصاء وتعود فتح إلى وضعها الطبيعي، ستجد هؤلاء الفتحويين جميعهم جنود يقاتلون جنبا إلى جنب مع إخوتهم في حركة فتح. عقد ونيف من التفرد بالقرار التنظيمي الذي يرفضه إصلاحي فتح ليعلنوا مؤتمرهم على رؤوس الأشهاد في إشارة إلى الشفافية في الاختيار، ليكون هذا المؤتمر نموذجا يحتذى به لجيل فتحاوي قادم.